السلام عليكم. فيديو جديد، لابس الاحرام. غادي نمشي ان شاء الله نطوف شوية في الكعبة ونصلي المغرب والعشاء. انا ما حاج ما معتمرش دابا، ولكن باش تدخل الكعبة انتم عارفين الشروط، خصك ضروري تكون لابس احرام. هادشي اللي كاين اليوم ان شاء الله الخميس. المهم الا كان عندنا شي زهر طيح الشتاء وانا في الكعبه، لا عندنا شي زهر. المهم اللي مكتاب هو اللي غادي يكون. هذه هي البلاصة فين قبطتنا الشتا البارح، وكما كتشوفوا راه الطريق ديال السعوديه، الطريق هنا في مكة وفي المدينة كاينش القوادس. مع العلم ان هذه البلاصة هذه à part l'essence ولا الغاز ولا الثروات اللي فيها، غير هذه البلاصة هذه مكه، الفلوس اللي كتدخل من السياح، العملة الصعبة والرواج اللي كدير، خاصها تكون عندها احسن بنيه تحتيه، وماشي غادي طيح شوية الشتا يوقعوا مشاكل. ولكن يلا نسى عليا السلبيات، نساو عليا السلبيات، ماشي مشكل، كلشي كيدوز. لا ماشي عليا انايا، على الناس كبار اللي كيتعذبوا وصافي. هزا هنا في فندق سرايا الضيافه، غادي نتسنى يخرج. لقيتي عاد سحات الشتا، انا شوف غادي بالموجه، الموجه غادي نبيع شي الخبرة عنده. احنا دابا ان شاء الله غندخلوا من باب الملك فهد. الناصري. الناصري. آه. راه في الحبس. وهاني نديروا ليه نسيفطوا يتجاوب البراء. ولكن قرق حشش الشعب اصاحبي. وهاني تا هو ان شاء الله نوبش البودريقه تا هو يمشي. علاش ما دار والو بودريقه؟ كلهم حنا بغيناهم كاع اللي فيه الطبل يمشي. دابا حنا غاديين الكعبة ويقول لك بودريقه الناصري، واش عارف الانسان شجاع الجمعية السلويه. دابا مسكين باقي في deuxième série وطرو. تبقى هبط حتى ال sixième. بما كاملين مسدودين من هنا كيدخلوا اصحاب الاحرام، على الله يبغيو يهبطونا لتحت حيتاش الدنيا عامره. الله انا هبطوا، أنا. الباب ديال الملك فهد. لا زواول جاي، الله يعمر هذا. الحمد لله غير دخلنا وما يسدوا الباب، حيت الدنيا كما كتشوفوا عامرة وقربت الساعة ديال المغرب. لا ما قلبش. هنا فين كيكون المؤذن الامام في هاد البلاصة هادي. غادي نصليو ورا باب الكعبة ان شاء الله. هذاك مقام سيدنا اسماعيل، سيدنا ابراهيم، باب الكعبة وحجر سيدنا اسماعيل. الحمد لله عاوتاني قص كي ماشي الباب غير الرواق هنا. الحمد لله كما شفت معايا في الفيديوهات الاولين، هذه راه ثاني مرة كنقيس هاد البلاصة هادي. نحاولوا نقيسوا الحجر الاسود، مقام سيدنا اسماعيل، حجر سيدنا اسماعيل. الى صراطك المستقيم. هل تمر العشاء؟ اللهم ربي. جماعة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال. تسناو بلاصتنا ومكرناش ندخلو نصليو جوج ركعات هنا حجر سيدنا اسماعيل. على الله يا ربي، على الله. حروبات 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 باش نحدا الباب ديال المقام سيدنا اسماعيل. نصليو العشاء، تبطوا الصف ان شاء الله يا رب العالمين. يا ربي يا ربي يا ربي تكتب لنا ندخلوا نصليو في مقام سيدنا اسماعيل يا رب. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني وعافني واستر وارجع حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله هنا كنقيس الكعبة على المدخل ديال حجر سيدنا إسماعيل، قصها واحد المدة اللي هي طويلة كما عاد تشوفوا في الفيديو. راح رجع كتنكسر والله. يا ربي يا ربي تسهل لي اخر لا اله الا انت سبحانك كنت اللهم اغفر لي وارحمني يا حلول يا سلام يا رب العالمين. السلام عليك السلام عليكم ورحمة الله. لا اله الا انت سبحانك كنت. انا كنتسنى وقال لك الشتا غادي يطيح محاشي يفتحوا الحجر نص ساعة وانا كنتسنى. المهم معليش ما كتبش هذا الحجر هذا. سير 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 سير. الدنيا اليوم عامرة بزاف. سير عمي سير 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 سير. لا اله الا انت سبحانك الظالمين. لا اله الا انت سبحانك الظالمين. لا اله الا انت سبحانك الظالمين. كلشي معصب، يلا كلشي معصب. لا اله الا انت سبحانك. لا اله الا انت سبحانك الظالمين. دابا خرجنا ومكانش في دوامة الخطر. بقينا بالبحر بحر الميت. الحمد لله الذي هدانا. حاولنا ندخل الحجر سيدنا اسماعيل ما كتبش ما كتبش ما كتبش. هذه ثاني ولا ثالث مرة كنحاول ندخل ما كيكتبش. غدا نجي مع 9 9 ونجي عاوتاني نفس البلان. المول حاسب شوية باش يلاه يلا. هذا ما كان. شربوا دابا امية. الحمد لله شبعنا كعبه. الحمد لله شبعنا الصراحة. لا ماشي زعما شبعنا، المهم استمتعنا. ادعية سهلة ولا والله العظيم. جلسنا على استعزاء هذا الكعبة بقينا شزنا فيها بقينا. دابا حنا غادي نخرجوا بحالنا، خصنا ضروري نشوفوا الباب اللي هي قريبه تخرجنا فين كاين الاوتيل. donc غادي نخرجوا على جبل الصفا من فين كيديروا الناس الصفا والمروة، باش غادي تجينا ان شاء الله الخرجه قريبه على الاوتيل. وتبارك الله وسط عمي حتى الصفا والمروة كان عامرة. كما كتعرفوا اليوم الخميس وغدا الجمعة، كلشي كيبغي يدير العمرة اليوم الخميس. ايوا الحمد لله، والله يتقبل من الجميع يا رب العالمين. الحمد لله تم الخروج بنجاح. الزحام في جبل ديال الصفا. الان الذهاب الى المسجد. هاد الطريق هذه غادي تخرجنا ان شاء الله في برج الساعه، I think so. لا لا، برج الساعة غادي نخرجوا باش نمشيو بحالنا للاوطيل. حنا خرجنا في برج الساعه، يلا نمشيو حد هنا خويا. تبارك الله مازال الدنيا عامره، واخا داز شي ساعة دابا مور العشاء. شنو سيزي؟ الناس معاهم فلوس. فلوس؟ كاين السهلة فلا بغيتي ترجع لي بالريبه. رديت لك بعد داك الشيء. دعيو مع السي عزيز تزوج، رزقه ان شاء الله الذرية الصالحة والزوجة الصالحه. دعيو معاه، كاينة. يسهل عليه. كاينه عندك صالحه ولا ما كاع صالحه؟ صالحه الحمد لله. قريتي لها التاريخ ديالها شتي واش صالحه. فوقاش تبريمة؟ باغي التاريخ والجغرافيا. لا، التاريخ ديالها فوقاش غادي تبريمه؟ عمرها تبيري من شهر. ان شاء الله العلي العظيم ان شاء الله. دعيتي معاه قول الحق. ليش معاه؟ ايوا صافي، مسكين. ليش معاه؟ حب صعيب، مسكين ما كيدعيش مع راسو، كيدعي معاه. وهي الاولى راه الا كانت معايا مزيان راه انا نكون سمعتي؟ مزيان. كيدعي معاها هي الاولى، خلا والديه امه وباه هي الاولى. لا، هي في الركعة الرابعه. هي في الركعة السجدة الرابعه. الثانيه. كيدوخنا. لا، خاص المعنى ديال الاولى. زمزم والو، خليها في الدار. انا جاي لهنا ودي معايا زمزم، زمزم ناقصين نعمرو. ما عمرتيش هذوك الاخرين. بقينا عرفتي الكاميرا كتقنط ياك، شد التليفون في يدك اللي كنتي كتصور كتقنط. عرفتي شنو هي احسن حاجه؟ sorry، باش تشوف شنو واقع، باش تصور شنو كاين تما، هي هذيك النظاظر اللي فيهم الكاميرا هادوك تلبسهم. لا، ما هرسهمش. كتبقى تشوف شي حاجات والله العلي العظيم، زعما شي الجهل، قمة الجهل وقمة العار وقمة قلة التربية وبزاف ديال الحاجات. المهم. هنا نكونوا غادي للدار، وسبحان الله ملي كتخرج من الكعبة يكون عندك واحد الإحساس واعر، كتكون عامر السعادة من الداخل والفرحة، واحد الإحساس لا يوصف. المهم حنا غادي للدار، الدنيا دابا راهي بدات تخوى شوية، وكنتمنى أي واحد شاف هاد الفيديو هذا يتكتب له عمرة ولا حج إن شاء الله، والله يتقبل من الجميع، والله لا يحرم شي مسلم من هذا المقام هذا، ويذوق هاد الفرحة ويذوق هاد السعادة ويذوق هاد الأجواء اللي هي أجواء ربانية، ما عنديش شي وصف اللي غادي نقول لكم. المهم شكرا على المشاهدة وشكرا بزاف.